Discipline, patience, humilité, concentration, générosité. Franchement, on croit qu'un acteur polyvalent. كان ذكي وكان مثقف وكان عنده فطنه ودقه. يبدا السيناريو بتاعو افيك سيز انوتاسيون والديالوج بتاعو حافظه شربت ماء. يظهر لي الممثل الكبير العبقري معناتها كلي يشد العباد هو الانسان اللي عنده روح داخليه قويه برشا. كيريتو قدامي سيتي كالكو شوز ك ديترونج وطياره على الاخر. هدف نتاعو كان معناتها عنده بعد نظر يحب يراني حتى هو ميت لاني انا بعد هو ما وقفتش. هو يحب ياسر الصغار، يحب يعاونهم، يحب يثقفهم. عنده ان كوتي تري سبونتاني ومعناتها اوتنتيك، ما عندوش لعيب، ما عندوش عنده هذا الدفع، هذا الدفق الإنساني. يمن بالاختلاف مع الناس الكل، أديان وكل شيء. فهشام رستم خلى بلاصة الحقيقة. Laissez-moi, laissez-moi mêler ma voix à celle des vivants, faire éclater ma joie et chanter le printemps. Gardez-moi parmi vous, ne serait-ce qu'un instant, pour dire à mes enfants, je suis encore debout. مصاب جاء بحضنا توا نحكيو عليه.